لولا، كده تعالي، انت دايرة تقولي شنو؟ انا شايفك اتكلمتي كتير الليلة. طيب يا حاج، باختصار. اها. انا جاي اعتذر لك عن الموقف البايخ اللي ختانا فيه عمر ده. والله العظيم. لولا لولا لولا، خلينا ما نحلف، نتكلم ساكت. المهم طبعا انا ما ريحته وزليته زلة، قلت له يا اخي عيب عليك، اذا كان ده الحاج اخوك دمك ولحمك سترك وغطاك، انت بتعمل معاه كده، انا حاضمنك كيف؟ انا حعيش معاك كيف؟ يا اخي ده شهر بيك في الفيسبوك، يا اخي خلى اللي يسوى ما يسوى يتكلم عنك ويشتم فيك، والله في السماء انا ما سكت ورديت، رديت لاي زول شتمك، هم يشيلوا ويشتموا فيك، اكل ورثة اخوانه، خطاف العيال، الحرامي، وانا اشيل وارد. صراحة ما رضيت. يا سلام يا لولا، دي كمان مع زول أصيلة بتصور. سبحان الله، على نياتكم ترزقون يا مريم. مريم؟ مريم دي منو؟ أنا لولا يا حاج. الله، الحاج لما يقول مريم معناها مريم. تي ما بتثقي في الحاج ولا شنو؟ لا ما كده، بس مريم دي منو؟ مريم إبراهيم.